مرحبا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد وحلقه جديدة. واليوم معنا ضيف شرف مهم كثير بالحياة. كيف بتدلع هاي؟ وبالشرق الاوسط. فرح كنا نقول لها فروحه. هلا فروحه خلصنا منه، خلصنا منه، بس عمل لك كيف كنا نغنجها. فرح فروحه ضحى ضحوحه. هلا والله ضحوحه خلص. جماعة الخير، يعني هلا ضيف شرف كثير جديد هيك ومهم بالكرة الأرضية، يعني عرفت شلون bro؟ مهم بال نيمار مورلي. ايه نيمور. يلا مشي الحال. يلا. Vaquero, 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 vaquero. Mami, dime vaquero. Móntate, hija, ponte chula. Oye, vaquero, dale, ríbete. Hagamos el 6-9 mientras me somete. بلال، هلا انت مو كنت من زمان تقول لي انك حلمك تصير راعي بقر؟ انا؟ ايه من زمان انت. التصوير. ايه انا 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 كنت اقول لك هيك. ايه ايه انت كنت تقول لي من زمان انه بدك تصير. بس قول، بس قول 100%، يعني عرف في كلمة هيك. ايوه ما فينا نقولها كرمال. بس حبيب القلب ليه لا, لا بس تفكرنا 100%. شايفينك برا الشاشة يعني 100%. عود انطروا يحط لايك. يلا. Ey, la puse en la cara, la mano en la teta, la otra mano en la boca y con los muslos me aprieta que le soy. هلا يا بس أخي، دقيقة هلا دقيقة، في سؤال. كلمة خديعة، بس في كلمة علقانة هون بدي اقول، اسمع شوي. ايه تفضل. انا ليك وبتشوفوني ازعر وبتشوفوني، بس والله يعني بس والله في ليك هيك ليك ليك شوية قرص أيمان. الملائكة على ليك راسه ليك طلع طلع. طاهر القلب نقي ذاكر لله. قرص الملائكة على راسه يعني والله عرفتوا العظيم. كيف؟ خلينا نحن اسمع دقيقة، هاي محجبة تعتبر مسلمة، okay مسلمة سنية. الحجاب بالزاوية عم يبكي. شيل الحجاب بالزاوية دقيقة دقيقة، أول شغلة زلعومك كله مبين. ايه هاي. ماشي هاي يا أخي بنغفر يمكن. لك الله إيه. الله غفور رحيم. ايه هلا نحن كجماعة يعني ما بننتقد okay. الشخص، بننتقد المحتوى، بس انت فاتحة كاميرا. أنا بدي انتقد يعني أول الشخص، بدي ترند. انتقد المحتوى، ما خليتي حدا ما من شغلة. خليت دقيقة حدا. دقيقة، هاي شغلة الرقبة والزلعوم فهمناها. ايه ثاني شغلة انت عم تشحي الخروف. لك لا لا دي دي خي okay بتغتفر هاي تبع الرقبة. ايه كيف بدي اقولها؟ يا اخي المسلمة، المسلمة اللي اسمها مسلمة بتلبس انه شيء عباية، يعني ما إيه. تبين تضاريس. إيه. فهمتوا علي انتم؟ حجاب كبيه وثيابك خلص. كبيه هون، شو هاد؟ خلص بالمرة كما خلقك ربك. لك يعني كما خلق اول كما اول اسمع شوي، ترندات اسمع هاي الاولى شوي. الملكة. دقيقة، انا كان لازم احضر ساعة العربي. والله كما خلقك كما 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 خلقك كما كما خلقك. خلقك الله. كما خلقك الله. ايه هيك هيك طلعي هيك. لك يا اخي هلا سؤال، لما بدكم تعملوا ترندات هلا هلا ليش بدكم خلص طلعوا على ظهر الترند انتم عم ترقصوا فيه، خلص ما ضروري انه الواحد يزم ثيابه وهيك على ديك ليك ما يعني يا زلمة إني مورلي والله. مارلي مورلي جورلي إني ميني ميندي مليار بورلي. 100%. Y yo le pregunto cuál tú quieres, este o este, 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 este o este, échale saliva, se fue. Este, este, este o este, échale. هلا يا جماعة الخير، يعني نحن طبعا يعني ما لنا ضد ضحى، لا، ضحى ضد العريبي. ضد ضحى. بلال اذا متابعينا ما بس بتعرف انه احنا بتبروا منا؟ بتعرف انه احنا بتبروا منا؟ هي فائتة فاتنة فاتنة الجمال. نتينة الجمال. فاتنة الجمال. نتينة الجمال. أيوة. وساحرة الرجال وما ما ماسقة النساء يعني. فنحن يعني تعمل لي حالك استاذ عربي. إيه، لك انهي شو؟ الفيديو مثل ما لازم ينتهى وخلص يعني. لا شباب بيكون وصلنا خلصنا لهذا الفيديو، لا تنسوا هذا هذا لايك يا انزل المهم انزل حط حط لايك. اشتراك وشفنا. زبطنا لنزبطك. يلا 1 2 3. كل شي فرش طيوب.